مرحبا يا مان. مرحبا بك سي سيف. دونك هنا سي ليسي سور روت. سي ليسي سور روت. ما انت بيكش في الروت امان. جوستومون احنا باش نقول لكم الحقيقه تويك احنا جربناها سور روت اون اوف مي اون ا تونو باش ليسي نتاعنا نوريكم احنا لا بارتي اللي احنا في البارتي فرانشيسمون مي سي دو بتيت اوف رود. حبينا سورتو تشوفوا معنا سامباتيك فوالا هاو باش نعطيو على بارابور للسسبونسيون كل vous allez un peu voir. حتى le balancement il est pas énorme. Alors peut-être il y a un balancement mais vraiment c'est un terrain qui est très accidenté. C'est très agréable, c'est très bien insonorisé. اللي عجبنا هو سي نجم تمشي بها بالحق والله. اي اون فامي سورتو اون فامي. فهمت اش يقعد من بعد؟ يقعد ان بو لا غارد سول. لا غارد سول لازمك تسيس روحك وتعرف منين تتعدى منين. فهمت وكيفاش تعمل باش تتعدى. معناها ماكش باش تقول ديريكت تك تمشي تتعدى وما على بالكش على خاطر الراجل تاع الفرود معناها بشوي بشوي. فوالا فهمت معناها ما تعرف روحك شنو هي غارد سول نتاعك. ثم برشا بلايص برشا بلايص نجم تعدى بهم. كما قلنا احنا الحقيقه انا با يو لوكازيون باش نجربوها في الرمل. خاطر الرمل اكثر واحد يوريك le bon fonctionnement de ce genre de manip. عندنا حاجه اللي هي donc le contrôle à la descente, le contrôle de la vitesse à la descente اللي احنا دايما باش نجربوه. نعاونوا شويه بالفرام الاول سي نورمال باش لا فيتيس دابروش ما تبداش حاجه كبيره. اللي عجبنا فيها هي شنو هي لو كونترول نتاع لو سيستيم دو ديسونت يسابوي على الفريناج صحيح مي il est pas intempestif. فهمت تحسوا يفي ان بتي فريناج بارابور على السسبونسيون على الترانسميسيون. لا ترانسميسيون اوتوماتيك فريمون بيان كاليبري بارابور تحت حتنا برجولي تحت حتنا. يفهموا كتوانسه فوالا دحدح معناها سي ان بارك داتراكسيون فوالا افيكتيفمون. فهمت الوخيل دونك في المغرب ولا الجزائر ولا حتى ايور دون الموند خاطر اللي ما يعرفوش فوالا. واحنا عندنا دي اوديتور من برشا بلايص من العالم اللي هما اون لي ريميرسي بار لا ميم اوكازيون. فهمت هنا لو سانتا في فو كونيسي سيغمون في كل البلدان اللي تنجموا تكونوا منهم خاطر لو سانتا في لي ديستريبيوي او نيفو مونديال فوالا ويلي بيان ايمي في العالم الكل. بدا يعمل في اسم معناها سافا ولا سافا لافونتور يونداي. لافونتور يونداي ماشيه دون لو بون سونس وسورتو وقت اللي تحسهم يزيفولو بارابور ان موديل يركحوا له برشا حاجات اللي هما برشا عباد ما ياخذوش بهم. فهمت هذا فوالا هذا لو سيستيم دو فريناج. شفتوا لو فريناج اللي جرى هو هذا سي لو سيستيم دو فريناج على ديسونت اللي هو تو بو لو ليسي فوالا كونترول دو فريناج على ديسونت اللي هو تو بو ليسي انكلونشي وفي الفرانشيسمون يقعد معاك ديما معاك. دونك dès que tu dépasses une certaine vitesse اللي هنا في الكا هذا 15 كيلومتر ا بريوري dès que tu dépasses la vitesse تاع 15 كيلومتر يبدا يخدم على روحه حتى يرجعك تحت لا فيتيس هذيك ويكمل. دونك تنجم تعمل بيه دي باركور دو فرانشيسمون كان تعرف لو تيران ديما باش يقعد اكسيدونتي تقعد تخدم بيه كاريمون ميم با تنزل على الفران. دونك تاكسيليري كان تشد وحده كي تزيد الفيتيس تعاود تاكسيليري تعاود ترجع تخدم تمشي على روحها. Voilà donc la petite note par rapport à la tenue de route, c'est une très bonne tenue de route. احنا كي جربناها في البارتي روت c'est une voiture qui roule bien ما عندهاش دي بروي ايروديناميك كبار. ميزانها نتصورها في التون 8 تون 8 اوبامو 1700 وحاجه فوالا 1700 1800. La motorisation elle est très suffisante du 180 chevaux mais il y a beaucoup de couples on affiche من بعد كان هكا نتصوروا راهو في 350 ولا حاجه نيوتن متر اوبامو هكاك. دايور حتى لي زابتيتود تاعو في الفرانشيسمون وكل يوريو اللي هو صحيت اللي هو عنده برشا بوتنسيال. ديجا كي طلعت هو ظهر اللي هو اموره واضحه ما عندوش صحيت ما عندوش حتى مشكل الكل. شفت حتى الحس الداخل ما تحسش برشا. اي قاعدين نمشيو على حجر معناها قد 4 صوابع معناها وافيك سا سي تري بيان انسونوريزي ما يا با دو غرو سوسي معناها ما عندناش مشكل كبير. Voilà donc c'était donc Hyundai Santa Fe اللي احنا عندنا برشا حبينا نجربوها لكم وان شاء الله تري بيانتو باش نعملوا بلان دو 4 4 وعندنا حتى اون بتيت بارونتيز اون بتيت سوربريز باش نعملوها لكم زاد ان شاء الله تاع لي 4 4 تاع لي 4 4
avec éventuellement un pilote de rallye confirmé. Donc stay tuned كما قال الاخر. فوالا. ويعطيكم الصحة ديجا احنا اليوم فتنا ال 1000 ابوني. فوالا. مانيش نقول لكم الدات شنو اللي عملنا فيها السنة فيه مي اليوم هكاك ابوبري. اوكي ميرسي. فوالا اون فو ريميرسي بور لا فيداليتي. فوالا. وتوا كيما قلت لكم انا على الفيسبوك تنجموا كونسلتي لا باج اكتو تو فيسبوك. دونك انا كيما قلت لكم على الفيسبوك احنا عملنا ال 1001 شوفو نتاع البوغاتي فايرون. توا باش نحاولوا نعملوا ل 1500 شوفو دونك نتاع البوغاتي شيرون. ومن بعديك الحقيقه باش نبدل لكم راه باش تولي لا بويسونس تاع لي رياكتور تاع الطيارات. فهمت؟ ومن بعديك ايفونتويلمون باش نحط لكم بويسونس تاع On va fêter tout ça, on va fêter tout ça ensemble. Voilà, Inch'Allah, on va fêter tout ça ensemble. Merci en tout cas. Allez, à bientôt. Bye À bye. bientôt. مرحبا مرحبا مرة أخرى في البارتي روت. علاش؟ خاطر الحقيقة ضربنا الضمير قلنا يا جماعة مانيش نخليهم الحقيقة بارتي روت. هي سي اون فواتور اللي هي سي ان اس يو في 4 4 qui est destiné à faire de la route. La montre pneumatique permet de le faire. La motorisation elle est assez sobre, elle est assez puissante pour le faire. Donc autant زاد نعمل une petite parenthèse route. Donc هنا تشوفوا هنا سي لو سيلونس دو فونكسيونمون تاع الروت. هنا الكليماتيزاسيون قاعدة تمشي، الكهرباء قاعدة تمشي، الموتور il est à 1500 tours minute. توا محلول. توا بانوراميك محلول. قايلة. فوالا. فهمت؟ بون الشمس ولات من هوني دونك احنا حلينا من هوني فهمت باش نعملوا دونك هنا سي تري سيلونسيو سي تري بيان انسونوريزي كيما حكينا شويه حتى الفونتيلاسيون توا فاتنين حتى كي تطلع شويه دونك سي فوتري تحس داخل هاوج معاش سي با روك. فوالا. و الحقيقه هنا او نيفو بوزيسيون كوندويت وكل اون بيان سيرفي. حتى هذا ما فيش ريكلاج اما مش خايب. سي بوزيسيون روت. سي بوزيسيون روت خاطر اللي اسي باس لا بوزيسيون. هو شنو في الكام تاع الفرانشيسمون يفو ميو تكون عالي شويه باش تشوف شويه قدام تاع الكهرباء باش تحس روحك باش تعرف روحك وين قاعد تمشي. مي ريالمون على يمين على اليسار. مي ريالمون سي اون بوزيسيون اللي هي ديستيني للروت. وفي الكام تاع الروت جوستومون on est très bien à l'aise. Le réglage بالطبيعه نتاع السياج permet un peu d'avoir la position volant dans les deux directions زاد كيف كما حكينا قبيله شويه. لا فيلتراسيون تاع لي زانتون نون كونفورميتي في القياس باهيه. ديجا احنا on a remarqué في البارتي فرانشيسمون دونك on s'attend un peu. وعاملين زاد السسبونسيون اللي تيبي مكبوسه ريالمون معناها سي دو المون عاملين باش يعطيك ان كونفور دو رولاج اللي هو تيبي المون شويه. فوالا معناها باش وباهي يخلي الكراسه ما تتحركش ان فيت. لي في الطونجاج فوالا. وزاد حاجه اخرى سي اسي كونفورتابل معناها سا ريست كونفورتابل معناها سي با دور سي با ترو دور. في الغوفيتمون الخايب برشا ça va se sentir. اما سينون في الكياس نورمال مريكا معناها شاده روحها في الكياس بالكدا تحسش اللي هي بالانس معناها جلوبالمون ساتيسفي. Ensuite, au niveau passage de vitesse, tant qu'on est dans une petite cadence, on est assez bien servi. Réactif, très réactif. Le passage il est très doux, malgré que c'est une boîte normale. On peut pas dire que c'est pas une boîte double embrayage. Donc c'est très rapide comme passage, ou surtout très linéaire. Tu gardes un peu le couple. Voilà, je trouve qu'il n'y ait pas de. توا شويه خف دونك باش نعملوا باش نبدلوا المود دونك باش نبدلوا المود دو كوندويت باسكو فيها كيما قلنا قبيله فيها 3 مود دونك مود ايكو ولا مود سبور ولا مود ستاندار دونك احنا تاعك باش نتعداو المود سبور وباش نعملوا ان بتيت اسي دو باساج دو فيتيس في المود سبور دونك هنا نورمالمون ساتون الكارتوغرافي تتحسن وتتبدل دونك pour plus de réactivité pour plus de réactivité bien sûr que le mode sport est là
il est là. Voilà. Donc le passage il est assez rapide ou assez lissé. C'est une motorisation diesel, donc on s'attend à un comportement de diesel. Quand même il est léger à monter en régime. Donc khalta. Peut-être c'est un turbo géométrie variable d'une certaine manière et d'une certaine conception اللي هو تسمح له اللي هو يعطي بزاف le couple à bas régime. فرد وقت il donne pas trop de couple à un niveau معين وبعد كده ينقص. Donc il permet d'avoir ما يعطيش البروسك التسيب البروسك هذاك رغم اللي هو قوي. Voilà effectivement. Donc يطلع d'une manière linéaire ويعطيك الكومبورتمون معناتها تحسو تعفون. Bon, quand même, هو قديم عنده الموتور اما apparemment il le travaille. Le travail وحتى la boîte de vitesse c'est une boîte qui est différente un peu mais les boîtes تاع الجروب في l'automatique. C'est une bonne surprise la boîte. حتى الريتروغراداج عنده une certaine réactivité باهيه. une réactivité qui est assez conséquente donc تسمح لك فيسا باش تطيح الفيتاس اللي قبل ويعاود يرولانس باش يعاود يروحوا بعد وينظموا اموره. Donc avec la cartographie d'une boîte de vitesse automatique assez réactive caractérisée par la réactivité. وهذاك اللي قلت قبل شفت كي تعدينا على الدودان تحس في الريفيتمون الخايب تولي غادي وين تحس دك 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 تاعها الالموند. انا سا كونفيرم الحكايه هذيك. Le freinage il est assez progressif. ما عندناش des mouvements de queue كبار ولا حاجه بيزار في le comportement. حتى le fait de tangage malgré اللي راهو الجامه نتاعها كبيره il y a pas de vrai roulis. هنا on est sur c'est une accélération en appui. Elle l'a fait très bien. C'est bien. On est vraiment séduit. On s'attendait un peu à Khatata Santa Fe, vu l'âge, vu la maturité que ça devrait avoir eu au niveau. Justement. Donc déjà, ils ont bien profité de le feedback clientèle. Au Fardouak, ils ont migré vers le modèle, on va dire. Au niveau de l'appréhension, le modèle allemand au niveau de l'appréhension, اللي هو déjà le modèle يتحسن. كان عنده دي زابتيتود معينين ما كانش هو يعرفهم بالكدا ولا ماهوش طايره فيهم كيما نقولوا احنا فرانشيزمون لازم نحسنوه. كان لا روت يزيد يحسن شويه في الروت مي فرد وقت يقعد باقي سيغان في توت لي سيتواسيون. وفرد وقت بون هنا دويك في البريزونطاسيون بالحق معناها توت اون بلون سي اون تري بون بريزونطاسيون. متصوره في الليل اللي تري اغريابل افوار. ما في البلو bleu blanc donc باش تعطيك حاجه فين وحتى لي بتي تيموان ماهمش برشا اللي يشعلوا في الفلس معناها باش تعطيك حاجه امبيونس فوتري بوات دو نوي شويه شفت فيها علاش انا نمشي عليه تلقى فيها اسمه فيه عندنا البلاكه راهو ماهوش من الكهرباء دونك جوست الانفستيسمون هو فوالا هذاك لي بروي روك هذوك هما نتاع لا سسبونسيون. Sinon, c'est ça, globalement. C'est bien. Agréablement surpris. Agréablement surpris. Voilà. D'accord. À bientôt. Donc, à bientôt. Bye bye. Pour un nouvel essai. Bye.